تحذير: قد يحتوي هذا الفيديو على حرق لأحداث سيزن 1 من ويست وورلد. هاي نحكت لكم. مرحبا. قلبي كحديقة أزهار وقلبك صرصور لا يبالي، عميق هو جرحي بعمق بئر ارتوازي، أحلق أنا كالسحاب كلما تذكرت اسمك، تعالي وقابليني على رأس الجبل. هاي الجمل قد تبدو تافهة وسخيفة جدا، لكن ممكن تكون من أعمق وأهم الأشياء اللي يوصل إلها الإنسان. اليوم بدنا نحكي عن نظرية مثيرة جدا جدا للجدل، نظرية ظهور الوعي بالعقل الثنائي. إحنا دايما متفاخرين بأكثر شغلتين بميزونا على الكائنات التانية: الذكاء والوعي أو الكونشسنس. كل تاريخنا من الحضارات البابلية والسومرية ويونانية كانوا بشر واعيين زينا زيهم، بفكروا عن حالهم وبتأملوا أفكارهم ومشاعرهم زينا، وعارفين إنهم واعيين. صح؟ بعرف شخص واحد على الأقل بيختلف مع هذا الافتراض. أنا من الناس اللي حضروا ويست وورلد وانبهروا فيه لدرجة إني قرأت الكتاب اللي مبنية نظرية الوعي بالمسلسل عليه، واللي كتبه عالم النفس جوليان جينز بالسبعينات. The Origin of Consciousness in the Breakdown of the Bicameral Mind. الكتاب لسه لهاي اللحظة جدلي كتير، وقارنوه بكتب كتير ثورية زي أصل الأنواع تبع داروين أو تفسير الأحلام لفرويد، من كتر كمية الأفكار الجديدة والغير اعتيادية اللي فيه. ريتشارد دوكنز حكى عن هذا الكتاب إنه يا إما كله حكي فاضي ومسخرة، يا إما عبقرية مبهرة. فكرة الكتاب الرئيسية هي إنه الوعي مش إشي تولد معه، وإنما إشي أنت بتتعلمه عن طريق اللغة وتشبيهاتها البلاغية والمجازية، وإنه البشر قبل 3000 سنة ما كانوا واعيين مثل هلأ، وكانت لغتهم أقل تجريدية وبتوصف أمور مادية بحتة فقط. هلأ جينز بجادل إنه ما كان عندهم إرادة حرة، وما كانوا هم اللي يقرروا قراراتهم، وإنما كانوا يتبعوا أوامر هلوسات صوتية بدماغهم وبيعتبروها أصوات الآلهة، زي دولوريس لما كانت تسمع صوت أرنولد. وإنه ما كان في عندهم internal monologue أو مساحة داخلية خاصة زي اللي بيصير معانا لما إحنا بنحكي مع حالنا. بيقول جينز إنهم كانوا يعتبروا حالهم عم بيحكوا مع شخص تاني وهو الإله، وهذا الشخص هو اللي كان يملي عليهم إيش لازم يعملوا ويعطيهم الأوامر. كانت معظم تصرفاتهم بتعتمد على العادة، زي أنت لما بتكون بتسوق سيارة بتكون بتعمل حركات والسواقة وأنت مش واعي. إذا صار في موقف جديد زي مثلا تحويلة، تضطر وقتها إنك تقرر بشكل واعي أي طريق بدك تاخد. بالنسبة لجينز، الإنسان قبل ما يكون واعي كان يسمع صوت الإله براسه يحكي له إيش يعمل بالمواقف الجديدة اللي مش متوقعة واللي ما بيعرف إيش يتصرف فيها، وهو بس عليه إنه يتبع الأوامر. هلأ الكتاب بيستدل بأدلة من كتير مجالات. رقم 1: التاريخ والأدب، زي إنه بالملاحم الشعرية الإغريقية مثلا زي تبعت هومر، وبالتحديد بالأجزاء القديمة منها، ما كان في كلمات بتعكس مفاهيم تجريدية زي النفس والروح والمساحة الداخلية للأنا، ولا كان في كلمات بتعبر عن التأمل بالأفكار، وإنما الكتابة كانت دائما بتعكس أمور مادية ملموسة فقط. وإنه الأبطال ما كانوا ينظروا لأفكارهم على إنها إلهم، وكانوا يطلعوا عليها إنه الآلهة هي اللي عم تحكي لهم إيش يعملوا، زي إنه أبولو هو اللي كان يحكي لهم إنه لازم تكونوا شجعان، هذا القرار مش قرار مهم، هاي أمر من الآلهة. نمبر 2: بعلم الأعصاب بيقول جينز إنه جزئين الدماغ الأيمن والأيسر ممكن يشتغلوا بطريقة مستقلة عن بعض إذا قطعنا التواصل بينهم. هلأ هون ضروري نحكي عن هاي التجربة تبعت فصل أجزاء الدماغ حتى لو باختصار. هاي تجارب عملها عالم الأعصاب روجر سبيري بالستينات على مرضى الصرع. كان الهدف من هاي التجارب هو دراسة وظائف الدماغ المتخصصة بالنص اليمين والنص الأيسر. هلأ اللي كانوا بهاي التجربة هم مرضى الصرع اللي كنوع من العلاج للصرع تبعهم كانوا يقطعوا لهم الكوربوس كالوسوم من أدمغتهم، والكوربوس كالوسوم هو حزمة من الألياف العصبية اللي بتربط نصين الدماغ الأيمن والأيسر مع بعض وبتخليهم يقدروا يتواصلوا. وفعلا أثبتت تجاربه نتائج ثورية بعلم الأعصاب، وقالت إنه في وظائف متخصصة بالنص اليمين ما بتقدر تعملها بالنص الشمال. مثلا المنطقة اللي مسؤولة عن اللغة موجودة بالنص الأيسر تبع الدماغ بأغلب البشر، بينما النص اليمين هو الوحيد اللي بيقدر يتعرف على الوجوه المألوفة، هذا عند معظم البشر كمان. وبتحكم النص اليمين كمان بالنص الشمال من الجسم، وبتحكم النص الشمال بالنص اليمين من الجسم.
طبعا هاي الوظائف ممكن تنعكس اذا انت كنت شمالي او بتستخدم ايدك الشمال. المشكله انه هاي التجارب فتحت لهم علبه دود، it opened a can of worms، لانه فتحت لهم عيونهم على قضايا بتتعلق بالهويه والنفس وفكره مين انا، او بالاحرى السؤال الازلي اي جزء من الدماغ هو انا. هلا عند الانسان الطبيعي التخصصيه بالوظائف ما بتعيق اداء الشخص، بيكونوا لانهم النصين متصلين وبتناقلوا معلومات مع بعض وكل شيء تمام. بس بحاله مرضى الصرع اللي اصولهم الواصل بين اليمين والشمال، بطلوا هدول الجزئين بالدماغ يقدروا يتواصلوا مع بعض، والموضوع عمل نتائج كتير غريبة حتى المريض نفسه ما بينتبه عليها. مثلا بوحدة من التجارب ورجوا صور للنص اليمين من الدماغ، يعني وجهوها للعين الشمال بما انه النص اليمين بتحكم بالجزء الشمال. بعدين طلبوا من الشخص انه يحكي ايش شاف. الشخص حكى انه انا ما شفت اشي، لانه النص اليسار اللي مسؤول عن اللغة فعلا ما شاف شيء، لانه العين اليمين ما شافت الصوره. هلا المذهل بالموضوع انه لما طلبوا من الشخص انه يرسم الشيء اللي شافه بالايد الشمال واللي بيتحكم فيها النص اليمين من الدماغ، قدر يرسم الصوره اللي شافها بكل دقه وبكل شيء تمام. لما سالوا المريض انت ليش رسمت صوره بسه، ما كان عنده تفسير، وكان اوقات يحكي لهم انه انا هيك كان جاء بالي ارسم هاي الصوره، هيك خطرت ببالي، مع انه هذا السبب خاطئ وما له علاقه بالسبب الحقيقي اللي هو شاف الصوره على الشاشه. هلا اللي صار كان بسبب انه الجزء الشمال من الدماغ اللي مسؤول عن اللغه بحب يطلع بقصص منطقيه ويبرر الاشياء اللي بتصير معاه حتى لو كان السبب مش حقيقي، بس المريض بيكون معتبرها حقيقيه ومقنعه تماما. وهاي الظاهره اللي بصير يبرر فيها الجزء الشمال اي شيء عمله الجزء اليمين حتى لو كان غلط، هي سبب انه كثير من المرضى اللي خضعوا لهي العمليه ما كانوا منتبهين اصلا انه في اشي غلط بادراكهم، او انه مثلا يحطوا صور قدام شخص ويحكوا له نقي صوره واحده بس انت بتحبها، اكثر واحده مفضله عندك، ايده اليمين بتطول صوره وايده الشمال بتطول صوره ثانيه. والمريض لما بيسالوه ليش هيك عملت، بحاول مخه يخترع قصه منطقيه مع انها ما تمت للواقع بصله. هاي التجارب بتقودنا لاستنتاج منافي للمنطق ومنافي لتجاربنا الشخصيه، واللي هي انه بالحقيقه انت عباره عن شخصين او وعيين منفصلين، واحد منهم بيقدر يحكي ويعبر عن حاله، والثاني ضل معانا طول حياتنا بس ساكت اخرس ما بقدر يحكي. وهم الاثنين جزء لا يتجزأ من هويتنا او القصه اللي احنا بنحكيها لحالنا عشان نبرر حالنا ونبرر ليش اخذنا هاي القرارات المعينه. نرجع لنظريه العقل الثنائي. بتوقع جينز انه الجزء اليمين من الدماغ هو اللي كان يعطي الاوامر الالهيه للجزء الشمال، والجزء الشمال عليه انه يطبق. بس مع زياده اعداد المجتمعات البشريه وتعقيدها بلشت هاي العقليه القديمه تنهار، وبطلوا يسمعوا هاي الهلوسات الصوتيه والاشياء اللي براسهم، وبالتالي صاروا يحسوا انه الالهه تخلت عنهم. وبيقول انه من هون طلعت الاديان اللي تخلي الالهه فيها عن البشر يعتبر فكره رئيسيه. وبيقول انه من هون اجت طقوس التضرع للآلهة، واللي هي محاولة للتواصل مع الإله اللي سكت. اما بالنسبة للقادة الروحانيين زي الشامانز وغيرهم، فبيعتبر انه هدول كان عندهم بقايا لهاي العقلية الثنائية، وانهم عن جد كانوا يفكروا حالهم عم بسمعوا صوت الإله. جينز بيقول انه لسه في بقايا لهاي العقلية القديمة لليوم، زي الناس المصابين بالسكيزوفرينيا واللي بيسمعوا هلوسات صوتية تقريبا دائما بتكون ذات طابع امري، كانه حدا بأمرك، او مثلا بحالات التلبس بالارواح الشريره اللي الشخص بحس انه في شخص جواته وقاعد عم بيحكي معه. بمسلسل ويست وورلد ما وصلت دولوريس لحاله الوعي بالذات الا لما عرفت انه هذا الصوت اللي كانت عم تسمعه طول الوقت هو مش صوت ارنولد، هو صوتها هي. فالشعر اللي ألفته أول الفيديو يمكن شخص قبل 3000 سنة مستحيل يخطر على باله يألف شعر زي هيك، لأنه هو أصلاً ما بيعرف إيش يعني تعبيرات مجازية وبلاغية. اللي بيعتقد جينز إنه هي أصل ظهور الوعي بالبشر. هذا كان كل شيء اليوم، شكراً، سلام. إذا بتحب اللي بعمله وحابب تساعدني لا تنسى تشوف حسابي على باتريون.